المراة ما عمر كيكون الخطا منها، ديما الخطا كيكون من الراجل، اكثر من 80 90% كيكون الاخطاء من الراجل ماشي من المراة. والمراة ما كتنفجر حتى كيظلمها الراجل ويبدا بالكذوب ويبدا عليها بكذا. اما المراة في الاول كتجي بحال العجينة، انت اللي كتقادها، شافتك مقاد راه كتمشي معاك مقاد، بديتي كتعلمها الكذوب وانا ما كاينش وماشي سوقك وكذا، كيجي واحد الوقت راه هي بشر كتنفجر. وانا نقول لكم ان المراة المغربية احسن مراة في العالم، تتفانى في خدمة الرجل وكتوقف الراجل واخا يكون والو كيربح في طريقها. وديالنا كيقول لك قصاص ولا نصاص، المراة راه كيقدر يربح في العتبة ديالها وتكون فيها الخير وفيها بزاف ديال الامور اللي مزيانه. كنكونوا حنا عوجين، اش وصلك تضرب المراة؟ كل ما خصك تضرب راسك، قد عاققتها قبل ان تعقك، يعني انت اللي كتوصل لهاد. اذا الضرب ديال الدراري ما خصناش نوصلوا ليه حنا، حيت حنا الا تقنا التربية ما غنوصلوش لهذا الشيء. هذاك راه اخي كاين النار ولكن ما كاينش.